رواحوا نجوعكم شوية. اليوم راني عند Smoke Me، ال restaurant اللي يخدم la viande fumée. même ما عندكش سنان تقدروا تاكلوا عنده، خاطرش اللحم تاعو بزاف طري ويدوب ذوبان. راهو خمم فيكم ودار لكم une salle familiale باش هكا تكونوا à l'aise avec vos familles. عنده تشكيله من اللحوم، كتف، رقبة و filet، غنمي ولا بقري، نتوما واش تحبوا. وبالنسبة للتقديم، كيما راكم تشوفوا، تقديم 5 étoiles. عنده واحد la variété، عنده واحد الخبرة ما شاء الله، حاجة propre بزاف شابه. وكنت هاد الخطرة تاني دقت من عنده الطاكوس والبرجر اللي كانوا بزاف بزاف بنان، tellement بنين الطاكوس تمنيت لو كان ما يخلاش. عنده salade Smoke Me و salade César تانيك قوة في البنه. toujours يخدم ب la viande وال poulet fumé. وإلا راكو حابين تتعرفوا على الاسعار تاعو، ما عليكم غير تدخلوا la page تاعو تلقاو le menu راهو à la une. واللي ما يقدروش يروحوا تانيك راهو خمم فيكم ودار لكم service livraison، يليفري الجزائر العاصمة وضواحيها. وبالنسبة للناس اللي تحب تروح تاكل تما، حبيت نقول لكم بلي راهو مفتوح في وقت الفطور ومفتوح تانيك العشية في وقت العشاء، يعني يخدم à tout moment، الوقت اللي رحتو تلقاوه مفتوح. ودوكا واش راكو تسناو باش تروحوا عنده؟ راهو متواجد في قلب بيرموند رايس، قدام وزارة العدل، exacte rue principale. على بالي بلي لو كان تجربوه راح يعجبكم، service نقا والبنه ما نحكي لكمش.